السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايب قلبي؟ ان شاء الله بخير، يا رب تكونون بألف صحة وسلامة. اليوم جيتكم شرح جديد على قناة المحترف سلام العراقي. الشرح هذا الشباب يتكلم عن موقعين، موقع جدا سهل يمكنك من الحصول على جواهر Clash of Clans مجانا بدون ما تسجل ايميلك ولا ال password ولا اي شيء من هذه ناحية النصب والاحتيال على الناس انه ياخذون قرياتهم عن طريق يسجلون email و password. كل شيء ما راح تسجل، طريقة جدا سهلة، وتابعوا وياي الشرح، واتمنى ما تقصرون وياي بال like والتعليق الجميل منكم. وبالمناسبة، اي تعليق منكم حلو راح اثبت تعليقه، واي شخص راح اثبت تعليقه ادعو كل المشاهدين انه يشتركون بقناته. okay، راح نبلش بالشرح. اول موقع شباب، اول موقع هذا، اول ما تدخل شباب بهالشكل هذا، واجهية الموقع بهالشكل هذا. قبل ما تبلش بالموقع تروح على قريتك. انتم شايفين شباب انه كل قرية لها هاشتاج، مثل هاي قريتي انه لها الهاشتاج هذا. okay، فتروح على الموقع. الموقع الاول موقع جدا سهل وجميل مثل ما راح نشوف. اول هنا تضعون ال username اللي اخذناه. okay، هنا تحدد نوع الجهاز، نوع جهازك على شنو رابطه انت، على الكمبيوتر او على الايفون او على الاندرويد. انا بالنسبه لي على الاندرويد، فراح اختار الاندرويد. okay، هنا شباب تختار هذا الجواهر، هنا العفو الذهب مثل ما جاي تشوفون هنا الجواهر. فدائما شباب لاحظوا هنا مثلا انت عندك الحد المسموح يعني 4 ملايين، فتتخلي لازم اقل من 4 ملايين، يعني مو اكثر، حتى يوصل لك بطريقة سهلة. وراها شباب هنا تضع الاكسير وغيرها. وراها هنا تضع هذه التشفير اكثر امانا. okay، ازالة الاعلانات من اللعبة، هذا تحددهن، تختار الخادم الاول، وراها تضغط البداية. مثل ما جاي تلاحظ شباب، لاحظ هسه يظهر لنا الهاشتاج مالتنا هنا. هسه مثل جاي يرسل حاليا الجواهر الى قريتك، بس راح تواجهون مشكلة. المشكلة كالتالي، راح تشوفونها هسه امامكم. المشكلة شباب اللي راح تواجهونها هي انه مثل ما جاي تشوفون هنا يقول لك ال IP مالتك عربي، انت عربي، لازم تحوله للولايات المتحدة. شلون انت تحوله؟ عن طريق تطبيق الهولا، اذا سامعين بيه تطبيق الهولا، هذا هو شباب اللي تغير عن طريقه هذا الموقع مالتك وتغيره سوي امريكا وارجع ادخله. okay، راح نبلش شباب بالموقع الثاني. هذا الموقع الاول مثل ما فهمتكم عليه. الموقع الثاني شباب، راح ندخله. الموقع الثاني هذا موقع جميل وسهل جدا، وكل يعني مثل ما اني مثل الاول بس شوي باختلاف. اول خيار هنا تضغط عليه شباب، هنا تضع الجواهر، okay، بالعدد اللي انت تريده. مثلا لاحظ لحد ما يزداد عندك العدد، لاحظ مثلا. okay، هنا الاكسير، هنا النفط الاسود اللي انت تريده. هذا طبعا راح يزداد عندك، بس ما اعرف انا ليش ما ازداد. فبعد ما بديت بهاي الخطوه شو تسوي؟ تضغط على هذه ال boost، تضع هنا ال username الخاص بقريتك. okay، تضغط على next. okay، بعد ما حددت راح تنتظر خلال يومين او يوم او 24 ساعه، انت وحظك، فجاه راح تفتح كلاش شباب، صدقوني راح يوصل لكم الجواهر مثل ما انتم طلبتوا وراح تتفاجئون. زين، بس حاولوا انه لا تضغطون على الموقع وتسوون اكثر من مره. okay شباب، لهنا اكون خلصت الشرح. لا تنسون الاشتراك بقناتي زائد like، وانتظرون الشروحات القادمه ان شاء الله راح تكون اروع من هذا الشرح، واشتركوا بقناتي الثانيه اسفل الفيديو للاختراق والتهكير. تحياتي لكم، اخوكم المحترف سلام العراقي.